السلام عليكم بنياتي، كي دايرين؟ لاباس؟ هانيين؟ صحيحتكم لاباس؟ بخير وعلى خير. ما تنساوش تشاركوا معايا كارت سمكم الشرقاويه بنت الجواد، البنت الحنطيه. غندير الفال ديالك البنت الحنطيه، غنشوف فالك بنتي، غندير لك الفال ديالك بالتسبيح، نشوف اشنو غيكون. بسم الله توكلنا على الله. وما تنساوش تشاركوا معايا في كارطه سمكم الشرقاويه بنت الجواد، الله يحفظكم. بسم الله توكلنا على الله. البنت الحنطيه، البنت الحنطيه منورة ورزقك زايد القدام وفرحتك غادي تجدد. انت منورة البنت الحنطيه، منورة. تتفكري عا في راسك، تتفكري في راسك، عندك عا الحوايج الزينين، فرحتك اللي زايدة القدام وانت منورة، لابسه ومدايره الجا مزيان وحالتك زينة وفرحتك زوينة زايدة القدام. البنت الحنطيه، البنت الحنطيه عندك الفرحة وعندك الجديد غادي يكون عندك ان شاء الله، وانت مرضيت الوالدين وعندك الفرح والزهر وفرحتك جديدة. انتي عازله راسك من راس الناس، عازله راسك من راس الناس. انتي البنت الحنطيه، انتي منورة وفرحه وزهر في زهر. وين يا بنتي بعدتي الاتساع، وليتي تنتظري عب وحدك فرحانة وزاهره وفرحتك. المهم تنقولوا حنا راشقالك. وين عندك بنتي عندك العين والناس تنتظروك من اتساع، تيحسدوك. البنت الحنطيه مازلتي فرحتك غادي تجدد وفرحتك غتكون ان شاء الله زينة. انتي مرضيت الوالدين وفرحتك ما تتصورش. انتي مديعه في راسك، باغا تكساي، باغا تصبطي، باغا تلبسي، باغا تخرجي. المهم تنقولوا حنا مهليه في راسك، ما مسوقاش، ما مسوقاش، ما مسوقه حتى لشي واحد. عندك راسك عزلك من كلشي. انتي البنت الحنطيه انتي عندك راسك هو عزيز عليك، وتبغي تلبسي، وتبغي تلبسي على الحاجة الزينة، على الحاجة الرفيعة. البنت الحنطيه الله يزيدك نور في نور ان شاء الله، وفرحتك جديدة. البنت الحنطيه كانوا عندك شي ناس كنتي تنتظري فيهم، تنتظري فيهم شي حاجة زينة، كانت عندك تتمشي عندهم وشفتك بعدتي منهم، بحال بديتي تبعدي منهم. تنقولوا حنا بناتك تترافقي معاهم شي مزيان وشي ما مزيانش، وانتظرتي فيهم شي حوايج وما قديتش تقولي ليهم، شي حوايج تنتظري فيهم وما قديتش تقوليها ليهم. وانت فرحتك ان شاء الله تطلبي الله في الليل، في نجوم الليل، وفرحتك غتكون عندك عليها ان شاء الله فرحه جديدة ان شاء الله. انت عندك فرحتك، انت محفوظة، موالي المكان معاك ورجال البلاد حافظينك وفرحانين بك. ما زلت يا بنتي زايدة لقدام، غادي تزيدي ان شاء الله لقدام، وعندك واحد الفرحة غتكون عندك جديدة. البنت الحنطيه انت عندك واخا تا عندك شوية تعب وشوية واقفة على شي حاجة تتصوبي فيها، ديك الحاجة اللي عندك بنتي راكي واقفة عليها، انت تتصوبي في شي حاجة واقفة عليها. راكي واقفة على بغيتي تنجحي فيها ان شاء الله. عندك شي حاجة طويلة، مستقبل في الحياة ان شاء الله غادي يكون عندك زوين، غادي تسهري عليه وغتفرحي. انت عندك باغا تلبسي، باغا تنوري، فرحتك زايدة لقدام، تتحبي راسك بزاف، راسك هو اللي كاين، تتقولي راسي هو اللي عندي، عندك راسك عزيز عليك بزاف، تتبغي نفسك، تتبغي النفس ديالك زايدة لقدام، وفرحتك غتجدد ان شاء الله. انت عاد تضحكي بشور، انت وجهك بشور، وجهك زين، تضحكي. كاين اللي يبغيك، كاين اللي ما يبغيكش، كاين اللي تيفرح بك، كاين اللي يبغيك، كاين اللي ما يبغيكش. عندك انت الناس كيف كيف، كاين اللي ما تيبغيكش عاد تضحكي معاه وتزيدي، كاين اللي ما تيبغيك تضحكي معاه وتزيدي. عندك انت قلبك حنين، وقلبك صافي، وقلبك بيض، قلبك بياض، وعندك النية زوينة وزيد لقدام بنتي، سيري الله يسهل عليك. انت تتلبسي حوايجك مزيانين، تتلبسي حوايجك جداد، وتتفرحي براسك ومجده براسك، وتيعجبك راسك. المهم اللي لبستيها تتجي معاك زوينة. هادشي اللي باغيتي في الحياة ديالك صافي. انتي تتفكري بالليل، عندك شي حد معلقك، شي حد عندك معلقك تتفكري فيه، شي حاجة كانت فايته عليك عندك قديمة، باقا تترقدي في الليل وباقا تتفكريها. معزة، عندك شي معزة، معزة كانت فايته عندك بينك وبين شي حد، اما نقولوا شي حد عزيز عليك من الفاميله، عزيز عليك، وباقا تنتظري شي حوايج كانوا فاتوا عليك نتيا وياها، مرا ولا راجل، تتنتظري دوك الحوايج اللي كانوا عندك قدام، هما اللي تتفكري في نجوم الليل. حياة زوينة. انتي علاقتك مع فاميلتك زوينة، مع حبابك زوينة، فرحتك مزيانه مع الحباب ديولك. هاد السيد اللي معك في الدار باك ولا شي حاجة يكون على الوالد ديالك، عندك معاه علاقة مزيانه، عندك معاه استقبال زوين، فرحتكم زوينة. انت الفرحة عندك مزيانه مع الحباب ديولك. البنت الحنطيه، هاد الناس شكون هادو اللي بغات تجمعي معاهم؟ عندك شي فرحه غتجيك واحد الفرحة جديدة، وغتكوني ديك الفرحة غتكون فيها مجمع، وغادي تحضري فيها ان شاء الله، غيكون فيها خير، وغتكون فيها فرحه جديدة ان شاء الله، وغتكوني زايدة لقدام ان شاء الله. غتكون فرحه مجمع زوين، تسمعي عليه اخبار الخير. انت عندك اخبار، غتجيك اخبار بعيدة على حسب شي حاجة تتمنيها وتتسنيها. البنت الحنطيه غتجيك واحد الاخبار جديدة ان شاء الله، ان شاء الله غتجيك على غفلة زوينة، غتفرحي بها، طريقك بيضة وطريقك زينة ان شاء الله. البنت الحنطيه هذا اللي غيجيب لك الاخبار غادي يكون راجل، غتسمعي من عنده شي اخبار جديدة، جايب لكم شي اخبار ان شاء الله، اما فليسات اما غتشدوا شي فلوس من عند شي حد غادي يجيوكم ان شاء الله، غيكونوا فليسات غتشدهم، غتجيكم اخبار عليها. انتي زايدة لقدام وفرحتك جديدة، وباغا تخدمي، بغيتي تخدمي، انتي حياتك زايدة على القدام، بغيتي تخدمي وبغيتي تجمعي ان شاء الله. انتي وليتي دابا انتي محضيه من اتساع، عندك شي حد حاضيك من اتساع وانتي ما تتشوفيش. البنت الحنطيه عندك شي حد حاضيك من اتساع، ماشي ديما، مرة تتشوفي داك الانسان بعيد حاضيك عامل بعيد، انتي ما تتشوفيش وهو تيشوفك، عاد تيراقصك من اتساع، تيراقصك من اتساع. مازال هو غادي تلاقاي العين في العين، هو راه غادي يتلاقى معاك وانتي غادي تتلاقاي معاه، وغادي يكون ان شاء الله بينك وبينه. شي حاجة زوينة، غتكون عندك بينك وبينه شي حاجة زوينة ان شاء الله. غتكون عندك خير ان شاء الله ورزق ان شاء الله. وانتي راكي تتعبي وتتخدمي وتعبي بزاف، تتجاهدي تخدمي على شي حاجة عندك باغا توصلي ليها. ان شاء الله غتجيك خبار زينة، غتسمعي خبار زوينة، خبار منورة، خبار عندك فيها الخير ان شاء الله. واخا البنت الحنطيه انتي متبوعه، انتي تتبغي تجاهدي وديري وتفعلي وتركي، واني تيتبعوك ما خلوكش تزيدي لقدام. عا بالعين، عندك العين متبوعه، انتي بالعين بزاف، ما هو واحد ما هو جوج ما هو. فرحتك ان شاء الله عليها النور، فرحتك عندك هديه جديدة، انت غتسمعي داك الخبر وغادي تفرحي ان شاء الله وغتنوري ان شاء الله. واخا حتى العين عندك بنتي تابعك بزاف. انت شحال حاجة تتبغي توصلي ليها وتا تتبغي تجاهدي عليها وتتعقبي تتمرضي، عندك العين تتبغي ديري شي حاجة وتتنكرشي عليها وتترجعي للور، تتعودي بحال دافعاها وتترجع بك هي اللور، حيت عندك العين بزاف. انتي وليتي في الوسط، انتي عندك الطريق اللي فيها الخير. علاش تكوني غادية في الطريق وتتبدلي الطرقان، تدوزي من هادي ولا من هادي؟ عندك وحده الطريق اللي فيها الخير ان شاء الله، غادي يكون فيها الخير، غادي يكون فيها ان شاء الله عمل كبير. ما زلتي الفرحة ديالك البنت الحنطيه، غادي تجدد فرحتك. انت باغا فلوس، بغيتي تجمعي تاتي حياتك مستقبلك تزيدي لقدام، بغيتي تجمعي فليسات وانت دغيا تتنكرشي، بغيتي تجيبي داكشي في خطره. ان شاء الله مازال غيكون عندك واحد الرزق ان شاء الله فيه فلوس، وغادي يكون عندك فيه خير وزايده لقدام وفرحتك تجدد. شي دوك الناس اللي كانوا تابعينك بالعين، دوك اللي تيتبعوك بالعين وبقى قلتي، هادوك عرفتيهم، راكي عارفاهم عا في الجناب، هادوك عارفاهم عا فم تيكوفي فم صافي. والهضره انتي نيتك مزيانه، انتي باغا تخدمي وبغيتي تتعبي وبغيتي تزيدي وتجمعي نقود فلوس، هذا هو اللي عندك انتي الهدف ديالك. انتي عندك شي بلاصة بغيتي تمشي تزوريها، بغيتي تمشي تزوري شي والي ولا شي فقير عندك، ولا بغيتي تمشي تزوري شي حد عندك، تتمشي تزوريه مرة وتتجي. عندك شي حد بنتي تتمشي تزوري شي حد عندك، شي حد راجل كبير ولا مرا كبيرة تتمشي تزوريها. وعلاش تتمشي بنتي وتتبقاي تبكي؟ ما تبقيش تبكي، انتي بعدا راه فيك العين، بعدا مريضه انتي بعدا بالعين. انتي فرحتك غادي تجدد ان شاء الله، غتكون عندك فرحه، غادي يكون عندك مجمع على حسب شي حاجة، ديك الحاجة اللي كنتي باغية في خاطرك، باغي تجمعي لها الشمل والحمل ان شاء الله. والتسبيح ديالك بنتي، الفال ديالك زوين في التسبيح، الفال كله غادي. دابا تشوفي غادي في الاخر غادي الناس يعودوا يعتذروك انتي، وغادي يجيو يطلبوك انتي، وغتكوني في بلاصة مرتبه زوينة، وغتكوني في فرحه جديدة، غادي يجيو الناس يطلبوك انتي، وغادي تفرحي يا بنتي، يكون عندك خير. عندكم شي حد مريض، غادي يكون عندكم شي حد مريض في العتبة، وهذيك المراة اللي عندكم في العتبة غتكون مع داك الشباب، غادي يكون عندكم مريض، شي حد غيكون عندكم مريض عندكم في العتبة، غادي يكون مريض باش طيح مريض توا بالتعب وعنده العين، عنده العين مريض، غادي يكون عندكم في العتبة. هذا المراة اللي عندكم اللي مقابله المراة الطويلة مربوعه القد، هذاك الشباب عندكم مريض مسكين، عندكم شي حد مريض. نتوما فرحه غتكون عندكم جديدة ان شاء الله، غتكون عندكم واحد الفرحة غادي تفرحوا انتي والحباب ديالك، غادي ان شاء الله تكون عندكم فرحتكم زوينة. غادي شي ناس غتنتظري غتشوفيهم بعاد عليك، شي ناس عندك شي حد بعيد باقا تتنتظري فيه، يما غتشوفيه يما هو غيشوفك. شي حد عندكم بعيد تتنتظري شي حد بعيد عليك، مازلتي تنتظري فيه الخير. انت رزق غيكون عندك ان شاء الله، داك الرزق غيكون عندك رزق كبير ان شاء الله، غادي يكون عندك مال وفلوس وفرحه، ويكون عندك كل شيء زوين وصحتك زينة، كل شيء زين عندك. البنت الحنطيه، البنت الحنطيه فرحتك غادي ان شاء الله، فرحتك البنت الحنطيه غادي تنور ان شاء الله، غيكون عندك على الجديدة بنتي. هذا هو الفال ديالك، وما تنساوش تشاركوا معايا في كارتكم الشرقاويه بنت الجواد. الله يحفظكم بنياتي العزاز، وديروا لموينتكم ال like، الله يجعل ربي يحفظكم وينجيكم.